النادي الأهلي بيعزف أحلى ألحانه في المونديال، وفي ذكرى الرجال الأهلي بيحارب فعلًا على المونديال. الأهلي ما قدّمش كورة النهارده، الأهلي قدّم متعة ومزيكا. أنت كنت بتتفرّج على سيمفونية في الملعب، سيمفونية في أداء اللعيبة، في التناغم، في الحركات، في التناقل بين اللعيبة. إيه حسين الشحات ومحمد هاني، إيه الجبهة اليمنى اللي اتعملت دي، وإيه عبد القادر المونديالي ده. يا ابني أنا مش هالاعبك بعد كده في الدوري المصري، أنا هالاعبك في المونديال بس، أنت ومحمد هاني. إيه علي معلول، أنت علي معلول كل ما نقول عليك كبرت وخلاص وقرّبت تفنِّش، بتثبت لنا إن أنت لسه لاعب كإنّك عندك 22 سَنة. لعيب جعان كورة، بيعمل كل حاجة، بيدافع صح وبيهاجم صح. إيه نُص ملعب النادي الأهلي؟ ديانج يعني هاجموا أنتم وسيبوا سيبوا كل حاجة لديانج. وبعد كده حمدي فتحي بيقول لك لأ، ما تسيبش ديانج لوحده. أنا هاقُش أي حد يحاول يعدّي من ديانج، أنا وراه. أنا داخل حرب، حمدي فتحي مش بيلعب كورة، ده راجل حرب، داخل بيحارب في النادي الأهلي. لو كورة فيها موتو هيجيبها. ده اللي شفناه من حمدي فتحي. عمرو السولية فنان، راجل بتاع يعني بيعزف ألحان. شفتوا الباصة بتاعة محمد شريف؟ شفتوا الثرو اللي اداه لمحمد شريف؟ إيه يا كولر ده؟ إيه يا كولر المتعة اللي أنت قدمتها لنا دي؟ وإيه التشكيل؟ وإيه قراية اللعب وقراية الملعب وقراية الفرق اللي منافسة؟ لعب ب3 في نص الملعب، لعب بشريف بدل كهربا. الراجل ده ما بيعملش حاجة كده للصدفة، الراجل ده كل ماتش بيفكر فعلًا إيه الخطة اللي تعالوا نتكلم على الخطة اللي كولر ابتدى بيها الماتش. ابتدى بمحمد الشناوي طبعًا الحارس الأمين اللي بيطمنك، ومحمد عبد المنعم اللي راجع من إصابة كأنه الراجل بيلعب بقى له ماتشين 3 عادي جدًا. الراجل ما تحسوش مدافع أصلًا، مهاجم. ومحمود متولي جنبه، الراجل الباصات السليمة والتحركات والتاكلينج المضبوط. محمد هاني اللي عمل مباراة النهارده ممتعة، هنتكلم عن لعيب بالتفصيل. وعلي معلول اللي زي ما قلنا كأنه شاب عنده 22 سنة، لعب ب3 في نص الملعب. ديانج راجل بيقفل الدفاع، وقدامه 2 بأدوار هجومية، عمرو السولية وحمدي فتحي. ولعب بعبد القادر وحسين الشحات الراجل المونديالي اللي بيشارك للمرة الرابعة في المونديال مع فرقتين مختلفين، ويجيب جون النهارده فتح بيه المباراة. وابتدى بمحمد شريف. كلنا كنا متوقعين ان الراجل هيبتدي بكهربا، طبعا بعد تألق كهربا. لكن انا اعتقد ان كولر ابتدى بمحمد شريف لغرض مهم جدا، هو ان قضية كهربا فيها حكم بكرة يوم 2، وهو خايف ان يحصل في الامور يعني امور. فهو حابب يكمل لشريف والثقة اللي اديها له ويبتدي بيه المباراة، عشان لو كمل بيه مباراة سيتال يبقى هو المهاجم الأساسي اللي ابتدى بيه. وطبعًا كهربا كده نزل الشوط التاني. فتشكيل متميز جدًا من كولر، قاري الملعب، قاري الفرقة اللي قدامه، نازل ب3 مأمن دفاعاته، وبنفس الوقت مدي 2 أدوار هجومية مع زيادة علي معلول ومحمد هاني. فالصراحة تشكيل ممتاز. بعد ما عملت الخطة بتاعتك مضبوط، بتنزل بقى الملعب، لعيبتك بيلعبوا لعب سلس جدًا، لعب سهل أوي، مزيكا، يعني بيعزفوا على الأوتار. اللعيبة عارفة بتتحرك إزاي، كل لاعب معاه الكورة قدامه. يعني لو علي معلول معاه الكورة فقدامه عبد القادر، قدامه حمدي فتحي، قدامه ديانج، قدامه محمد عبد المنعم، ولو فكر ينقل الناحية التانية فقدامه حسين الشحات ومحمد هاني. وهكذا بقى، خد على نص الملعب ديانج وعمرو السولية، حسين الشحات ومحمد هاني. الفرقة كانت بتنقل الكورة بكل سهولة جدًا في الشوط الأولاني. حاولوا يروحوا بكذا كورة والتانية خطورة من عبد القادر. محمد شريف لو كان مركّز شوية الشوط الأولاني كان قدر يجيب جون بدري. لكن كانت أهم حاجة في المباراة، وأنا اللي هادّي عليها نجم المباراة لحسين الشحات، بدري باحرّجه لكم مين هو نجم المباراة من وجهة نظري، هو حسين الشحات. لإن الهدف اللي جابه حسين الشحات، إنّك تجيب في نهاية الشوط الأولاني هدف من تسديدة من خارج منطقة ال18، بتربك بيها حسابات الفرقة التانية خالص، وبتفتح الجيم للنادي الأهلي تمامًا. بتدخّل الفرقة بين الشوطين وهي فقدت تركيزها خلاص. أنت كده يعني ركّبت الأهلي على فرقة أوكلاند سيتي. فالهدف ده كان أهم هدف في ال3 اللي جُم، لإنه سهّل المباراة للنادي الأهلي جدًا، خلّاه ينزل الشوط التاني وهو مستريّح. اللعيبة نازلة بقى خلاص تمتّع نفسها. الشوط الأولاني كانوا بيمتّعوا نفسهم، لكن الشوط التاني حاجة تانية خالص. النادي الأهلي بقى بينزل الشوط التاني بمزاج أروق من الشوط الأولاني. لعب زي الشوط الأولاني بس على أمتع بقى. يدّيك عمرو السولية يدّيك تمريرة دوا لمحمد شريف، تيجي في المدافع محمد شريف يروح يحط الهدف التاني بكل سهولة جدًا. المباراة تتفتح أكتر للنادي الأهلي. عِد بقى الفُرَص اللي جات، عِد بقى أحمد عبد القادر وخطورته وترقصاته والراجل يعمل عرضيات، عِد بقى حسين الشحات رايح من الناحية اليمين ويعدّي ويروح شايط. محمد هاني كان رايح بانفراد، باصة لو حنينة شوية كان حسين الشحات انفرد بالجول لوحده. خُد بقى التغييرات اللي نزلت، بيرسي تاو بينزل، أول ما بينزل بيعمل يعني شوطين 3، بعد كده بقى بيجيب جون عالمي، عالمي. الجون ده محتاج حلقة لوحده. باصات من هنا من محمد هاني لحسين الشحات لديانج لبيرسي تاو اللي بياخدها يروح مدّيها لكهربا،
وكهربا ما تعرفش يعني شاف بيرسي تاوي ازاي من ورا. ده سحر يا بيه، ده سحر اللي عمله كهربا، ده سحر. ده كعب معلم. ايه الكعب ده يا كهربا؟ ده كعب متحني. كهربا بيدي كعب عالمي، يروح بيرسي تاو يروح شبايه عالميه، وجايب الجون الثالث للنادي الاهلي ومتعه. وطاهر محمد طاهر يروح بعديها يروح بانفرادي شوطه، ويروح كان احتمال ضربه جزاء جاي في اخر دقيقه. فالاهلي عمل شوط تاني على احلى ما يكون. كولر بيقدم متعه فنيه في الاهلي لا مثيل لها في الاونه الاخيره الصراحه. تعالوا بقى نقيم لاعب في النادي الاهلي. محمد الشناوي طبعا الكور اللي جات له تعامل معاها بكل سهوله جدا. العرضيات حاول يطلعها على الاطراف، كوره كانت لعبت ثرو طلع كاليبرو طلعها. فمحمد الشناوي على الكرات اللي جات له عمل مباراه كويسه جدا. زي ما قلت لك محمد عبد المنعم ده تحسه مهاجم، الراجل بيقطع الكرات بكل سهوله جدا، الراجل بيعدي من واحد واثنين وبيحاول يبني لك هجمه. محمود متولي كل كوره بتخرج منه بص سليم 100%، التاكلينج اللي بيعمله 100%. يجي لمحمد هاني بقى كان عامل ناحيه يعني الباك اليمين. محمد هاني معلق المباراه كان طاير بيه من الفرحه، قال لك انا من المتيمين على الارض بمحمد هاني. فمحمد هاني الصراحه في الفتره الاخيره بيقدم اداء نقول له شابوه يا محمد هاني، الف شكر ليك يا ابني ان انت رجعت لمستواك، واحنا كنا واثقين فيك مليون في الميه ان انت عندك كده وزياده. انت وحسين الشحات الراجل اللي بيلعب بعد فتره انتقاد كبيره جدا. حسين الشحات بيرجع لمستواه مع العين الاماراتي وبيقدم النسخه الحقيقيه لحسين الشحات، انطلاقات باصات شوط من بعيد عرضيات. الراجل ادى كوره لمحمد شريف دوا، محمد شريف لو كان خلصها كان هيبقى جون برده ممتع جدا. الناحيه الثانيه علي معلول ملوش حل. علي معلول وقت ما تحتاج علي معلول تلاقيه. نص الملعب مش هنتكلم على نص الملعب واليو ديانج، مفيش حد بيعدي من اليو ديانج. حمدي فتحي ده رجل حرب، الراجل ده تلبسه يعني قبعه عسكريه وقول له انت مش داخل ماتش، انت داخل تحارب. عمرو السوليه بقى الشوط الاولاني ما كانش احسن حاجه لعمرو السوليه، لكن الشوط الثاني كان افضل بكتير لعمرو السوليه. ويكفي الباصه اللي اداها لمحمد شريف جاب منها الجون الثاني، باصه سحريه دوا. وعندك عبد القادر، الراجل ده ما يلعبش في الدوري المصري تاني يا جدعان. يعني الراجل ده يلعب في المونديال بس. انتوا شفتوه قبل كده مع الهلال السعودي عمل ايه، والنهارده قدام اوكلاند سيتي بيعدي بكل مهاره وبكل سهوله جدا. الراجل بيدي كباري بيمرقص بيعمل حاجات ممتعه. عبد القادر بس انا طالب من عبد القادر ركز شويه على الفعاليه الهجوميه، ان انت تخلص الكوره باسرع من كده. الكوره اللي تجيلك قدام الجون حاول تفنشها افضل من كده، ولو عملت كده هتبقى افضل طرف في مصر. نيجي بقى نتكلم على محمد شريف. الشوط الاولاني محمد شريف جات له فرصتين، كان لو عنده سرعه وقوه اكتر من كده كان هيقدر يجيب جون او جونين في النادي الاهلي في الشوط الاولاني. لكن الشوط الثاني من تمريره عمرو السوليه بيجيب جون وبياخد رجل من المباراه. فلاعيبه الاهلي كانت الاساسيين ما لهمش حل. طب البدلاء بقى ايه؟ مروان عطيه بينزل، الراجل كانوا بيلعب من الدقيقه الاولى بيقطع ويعمل ويباصي مع النادي الاهلي ويخش في الجيم جدا. طاهر محمد طاهر كانه ولا اتصاب ولا حاجه، الراجل بينزل بيعمل خطوره باصات وبينطلق وكان هيجيب لك ضربه جزاء. بيرسي تاو اول ما نزل كورتين ثلاثه خطوره ويديك جون على طول من صناعه مين؟ النجم كهربا. كهربا اول ما ينزل يدي كعب ملوش حل. كل ماتش الكهربا باي مساهمه سواء هدف او اسيست. بعدها يروح نازل قفشه في اخر دقيقه المباراه يحاول يظبط لك نص الملعب وينزل هو كمان يشوط له شوطه. وكان عنده فرصه ان هو يدي باصه حلوه قوي الكهربا. فاو في قفشه برده لو كان ركز كان ممكن يجيب له جون. اجمالا كولر عمل مباراه ما فيش احلى من كده، كتشكيل كقرايه فرقه كتغييرات. التغييرات معلمه، كل لعيب نازل عارف هيعمل ايه ونازل في الوقت المظبوط. مفيش لاعب ولا نزل بدري ولا لاعب اتاخر. تحيه كبيره جدا لمارسيل كولر على الاداء اللي بيقدمه مع النادي الاهلي ولجهازه المعاون والبدلاء النادي الاهلي اللي ما شاركوش، اللي كانوا داعمين دايما للعيبه اصدقائهم. النادي الاهلي عنده مباراه مهمه جدا يوم السبت قدام سيتال الامريكي. اتمنى ان شاء الله الاهلي يقدم نفس الاداء ده واحسن عشان نقابل ريال مدريد وتبقى مباراه للتاريخ، مباراه للمتعه. نادي القرن في افريقيا بيقابل نادي القرن في اوروبا. هيبقى ماتش ملوش حل، جامد جامد قوي. يعني الاهلي يا جدعان رافع راسنا، والله رافع راسنا قوي. الاهلي مشرف كل مصر ومشرف كل عربي ومشرف كل افريقي. يعني تحيه للنادي الاهلي ورئيسه محمود الخطيب على اللي بيعملوه والمجهود اللي بيتعمل وعلى الحب اللي شفناه من اخواننا المغاربه هناك في المغرب. الملعب كان مليان.